السلام عليكم. حنا اليوم كنتواجدوا بالمصحة الدولية رياض النخيل، وبمناسبة شهر أكتوبر الوردي عندنا بعض الأسئلة اللي غنخرجوا نطرحوها على الناس وكذلك بموظفين المصحة وغنشوفوا الأجوبة ديالهم. يلا معايا. سمحي لي عافاك عندنا مناسبة ديال أكتوبر الوردي. عندنا واحد المجموعة ديال الأسئلة اللي ممكن تساعدينا. عافاك اختاري لي إنكا. هذا الشهر يسمى أكتوبر الوردي، عارفة شنو هو بالضبط؟ لا ما عارفاش. أكتوبر الوردي هو حملة عالمية تنظم كل سنة في شهر أكتوبر للتوعية بسرطان الثدي. الهدف من هذا الشهر هو نشر الوعي حول أهمية الكشف المبكر، تشجيع النساء على الفحص الذاتي والفحص الطبي، وكذلك الدعم النفسي والاجتماعي للمصابات بسرطان الثدي. الكشف المبكر تيخليك تزيد في الحياة ديالك من بعد. يعني هذا الكشف المبكر تيخليك تعرف الوصوص ديال لا مرضي ديالك، وتيكون العلاج يعني بريسك 100%. طبعا الكشف المبكر ينقذ الحياة، لأن الكشف المبكر في مراحل بداية المرض كتكون العلاجات بسيطة، العلاجات ما عندهاش مضاعفات جانبية كثيرة وغير مكلفة، وكذلك ينقذ الحياة لأن نسبة العلاج كتكون كبيرة، كتفوق 90% في بعض الحالات. ما هي الفئة الأكثر عرضة للإصابة بسرطان الثدي؟ كيف يتم الكشف المبكر عن سرطان الثدي؟ كتجيني يمكن الفئة اللي ما كترضعش البيبي ديالها ربما، أو لا كتفطمو قبل الوقت. بالنسبة للكشف المبكر ربما زيارة جينيكولوج، ولا هذه هي الفكرة اللي عندي. شكرا. الفئة الأكثر عرضة هما النساء فوق 40 سنة، وخصنا نعرفوا أن كل ما تقدم السن كل ما كتزيد نسبة الخطر الإصابة، خصوصا ما بين 50 و 70 سنة. شنو هو الفحص الذاتي للثدي وكم مرة ينصح أن تقوم به المرأة؟ الصراحة ما عنديش فكرة على الفحص الذاتي للثدي كيفاش كيقوموا به، ولكن كنظن أن المرأة هي اللي كتقلب راسها، كنظن ما عنديش فكرة. مرحبا. صحيح، الفحص الذاتي للثدي هو أن المرأة خصها تقلب راسها بنفسها، خصها تقلب راسها بانتظام على الأقل مرة في الشهر، وينصح أن ديرو من بعد العادة الشهرية لأن الثدي كيكون أقل احتقان. كيفاش تقلب راسها؟ أولا أمام المرآة باش تشوف واش كاين شي تغيرات في الثدي، وهي عاود ناعسة تقلب بيديها واش لقات شي ولسيسة، واش لقات شي تغيرات في الحجم، تغيرات في الشكل، تغيرات في الجلد، واش كاين شي إفرازات خارجين من الحلم. أي عمر تبدا دير ماموغرافي للكشف المبكر عن سرطان الثدي؟ جو بونس ابخي 40 هو العمر المناسب اللي تكشف فيه سرطان الثدي في العمر ديال 30 عام، اللي هو الحق ديالنا اننا نديرو ماموغرافي، حيت ماموغرافي ما يمكنش نديرو اقل من 30 عام، تيكون شويه اكثر خطوره على الثدي وعلى الصحه ديال الانسان. تماما، ينصح بالماموغرافي للكشف المبكر عن سرطان الثدي ابتداء من سن 40-45 سنه، وكيخصها دار كل عامين. في بعض الحالات مثلا ملي كيكونوا حالات عائليه راه يمكن الطبيب ينصح ديروا هذا الماموغرافي قبل ابتداء من 35 سنه او اقل. من بين العوامل اللي كتزيد في خطر الإصابة بسرطان الثدي بعض الأغذية الغير الصحية، كاين بعض الأدوية حتى هي اللي تزيد في الإصابة، و ستريس. ما هي العوامل اللي كتزيد الخطر ديال الإصابة بسرطان الثدي؟ الصراحة ما عنديش أفكار بزاف على العوامل اللي تقدر تسبب سرطان الثدي. ماشي مشكل، هذه الفرصة نعرفوا بالعوامل الإصابة بسرطان الثدي. اللي خصنا نعرفوه هو أن ما كاينش سبب واحد للإصابة بهذا المرض، ولكن عوامل متعددة ومتداخلة. أهمها هو العمر، هو الوراثة أو بعض الطفرات الجينية، وهو العوامل الهرمونية. كذلك كاين عوامل مرتبطة بنمط الحياة، زيادة الوزن أو السمنة بعد انقطاع العادة الشهرية، كاين التغذية الغير متوازنة، التدخين والكحول، وكاين قلة الرضاعة، وكذلك استعمال الأدوية الهرمونية لمدة طويلة. عوامل أخرى كنا نذكرها اللي هو التعرض المتكرر للأشعة، وكذلك الضغوطات النفسية. كنظن ان العلاج كيكون بالشيميوثيرابي وبعيدة حصص صافي هادشي اللي عارفه. هذه هي الفكره اللي عندي عليه. لا شيميوثيرابي ماشي هي العلاج الوحيد ديال سرطان الثدي، وماشي كل شيء تيحتاج لا شيميوثيرابي. باش نعطيو بصفه مختصره، العلاج كاين فيه 3 ديال طرق العلاج. كاين العلاج الطبي بالادويه، كاين العلاج بالاشعه، وكاين الجراحه.
الجراحه هي استئصال الورم او استئصال الثدي وجراحه الابط. بالنسبه للعلاجات بالادويه كاين العلاج الكيميائي كما قالت لا شيميوثيرابي، كاين العلاجات الهرمونيه، كاين العلاجات الموجهه، كاين علاجات المناعه. وبالنسبه للعلاج بالاشعه كاين الاشعه الداخليه والاشعه الخارجيه. اذا هذا العلاج كيكون على حسب المرحله ديال المرض وعلى حسب النوعيه ديال المرض والحاله الصحيه للمريض.